خليه يربط معك الخط له. ايش؟ مش انا حكيت لك يا ماما انها انقصفت؟ معلش نعمل احلى منها يا توته. طب شوفي الضرس كيف مايل. جبت مين الكنب؟ مش عارفه يا ماما راح. طب هاي البلكونه لسه ضايله هيك. تولين مش احنا اتفقنا حنعمل واحدة أحلى منها؟ لسه علي أشوفك، مش حكينا حنعمل واحدة أحلى منها؟ من وين حنجيب الكنب نفسه بالصبح؟ أحلى منه بدي أعمل لك. بدنا عرضنا ألعاب من أول بصير. بجيب لك أحلى ألعاب.